هل تخيلت يوما أن تكون ملائكة السماء قد نزلت على الأرض متخفية في هيئة بشر؟ وكيف كان نبي الله لوط عليه السلام يحاول حماية ضيوفه في ليلة مظلمة بينما أهل قريته يحيطون ببيته بفسادهم؟ ما الذي حدث حقا؟ ومن كانوا هؤلاء الضيوف الغرباء الذين أرسلوا برسالة عظيمة؟ هذه هي قصة نبي الله لوط عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. نقف اليوم أمام حكاية حقيقية تزلزل القلوب وتضيء طريق الصابرين، قصة رجل آمن بدعوة الحق وثبت في وجه طغيان لم يسبق له مثيل. كانت ابنة النبي لوط عليه السلام تعود من جلب الماء عند أطراف المدينة الموبوءة. فجأة اعترض طريقها 3 رجال غرباء، نور يكسو وجوههم ولكن هيئتهم هيئة مسافرين عاديين. سألوها بهدوء: يا ابنة الكرام، هل من مأوى يقضي فيه مسافرون ليلهم؟ تذكرت الفتاة الشر الذي يملأ مدينتها، وكيف أن قومها لا يرحمون غريبا ولا ضيفا. ارتجف قلبها وهرعت إلى أبيها النبي لوط عليه السلام تبلغه عن هؤلاء القادمين الذين يشيعون بجمال غريب، ولكنهم جاءوا إلى أخطر مكان على وجه الأرض. خرج النبي لوط عليه السلام مسرعا، وعندما رأى ضيوفه الجدد شعر بثقل المسؤولية. تمنى لو أن الأرض انشقت وابتلعتهم قبل أن يدخلوا هذه المدينة الفاسدة. حاول جاهدا أن يثنيهم عن المبيت. سار أمامهم يعدد لهم قبائح أهل المدينة وفسادهم المطلق، محاولا إفهامهم بألا يقعوا في مصيدة هذا القوم. كان صراع الضيافة يمزق قلبه، كيف يطرد ضيوفه وكيف يحمي ضيوفه من أهل بلده. لكن الغرباء كانوا صامتين وهادئين، لا يبالون بكلامه، وكأنهم يعلمون شيئا لا يعلمه هو. اصطحبهم النبي لوط عليه السلام إلى بيته خفية عن أعين أهل المدينة، لكن زوجتها التي كانت من الغافلين والممالئين لقومها سرعان ما تسللت وأخبرت رؤوس الفساد بقدوم الضيوف الفريدين. انتشر الخبر كالنار، واجتمع القوم الطغاة عند بابه يطرقون بعنف وبشاعة. خرج إليهم النبي في محاولة أخيرة بذل فيها كل ما يملك من نصح: يا قوم، اتقوا الله، 3 هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، أمامكم النساء، اتبعوا الفطرة السوية. ولكن كلمات الحق لم تجد طريقا إلى قلوبهم المريضة. أحس النبي لوط عليه السلام بضعفه، فهو غريب ليس له عشيرة تحميه. رجع إلى ضيوفه وقد خنقه اليأس، وتمتم بعبارته الخالدة التي تنم عن أقصى درجات الضيق: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. في تلك اللحظة الحرجة تحرك الغرباء فجأة ونهضوا من صمتهم كاشفين عن حقيقتهم المذهلة: لا تجزع يا أيها النبي لوط عليه السلام، ولا تخف، نحن رسل ربك الملائكة، ولن يصل إليك هؤلاء الطغاة. بإشارة واحدة من أمير الملائكة فقد بصر القوم الخارجين عن الفطرة وصرخوا في عماهم. أمرت الملائكة النبي بالخروج ليلا مع من آمن به من أهله، وحذروه من أن ينظر أحد خلفه. سأل لوط الملائكة عن موعد نزول العذاب، فأخبروه أن موعدهم هو الصبح، لأن العذاب الآتي لا يطيقه بشر، وأعلموه أن زوجته ستكون من الهالكين بسبب خيانتها وغفلتها. عندما أشرق الصباح جاء الأمر الإلهي. الملائكة اقتلعت مدن الفساد ال7 من جذورها ورفعتها عاليا، ثم قلبتها وأسقطتها على الأرض وهي تمطر عليهم حجارة من الجحيم، حجارة قوية صلبة معلمة ومقدرة على كل طاغية. النبي لوط عليه السلام وبناته كانوا يسمعون الهول المروع، لكنهم استمروا في سيرهم باستثناء زوجته التي التفتت خلفها فأصابها العذاب. تحولت تلك المدن ال7 إلى بحيرة غريبة، مياهها مالحة وعناصرها معدنية تذكرنا بآثار الحجارة الساخنة. هي البحر الميت اليوم، شاهدة على قدرة الله وعقابه للمفسدين. انتهت قصة مدينة الفساد، ونجا النبي لوط عليه السلام وبناته ليزرعوا بذور التوحيد في أرض جديدة مع رفاق دروبهم من الأنبياء. رسالتنا اليوم: لا تظن أنك وحدك في مواجهة الباطل، فركنك الشديد هو الله، ورسله معك، وحمايته تحيط بك ما دمت متمسكا بالحق.
لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.